وهنا غادي نقي هنا. باغية مرقاز. صح ما كاينش مرقاز، كاين دجاج. انا ما ناكلش. ديري لنا حنا. لا ندير حاجة لينا. ديري حاجة اللي تاكل. هنايا نغسل القش الابيض نفخته كيما هذا bleu ciel دخلته مع ال blanc. صوالح البوديل نخليهم دروك يريحوا غير 10 دقائق ولا، ونعاود نولوا لهم نحكهم بالصابون هذا. سنة ما مسحتيش تحت. سناء شنو غادي ديري لنا اليوم؟ شنو غادي ندير؟ انتيا قولي لي شنو غادي ديري. سناء غسلت الماعين كاع كيما جاو ونقت تحت ال potager ايا، وقلت لها انت ديري الحشا وانايا نغسل القش. ها ولا القش راني منفخاته كيما قلت لكم، وهي لا سناء تغسل في تنقي في ال potatoes. هيا شنو باغي ديري لنا؟ شنو باغي ديري؟ نديرو الدجاج في ال air fryer. في ال air fryer تموتي على الدجاج في ال air fryer. سناء نعطيك نصيحة اختي الا بغيتي. شتي الروا اللي ديري هنا في ال air fryer ديري لنا شوية مليح وديري لنا روز ابيض. انت يا بطاطا ليكم معليش، انا ديري لي حبات سناء. لا بطاطا قليله سناء. كي راك تقولي روز صح. انا ما هذه تقدكم؟ انا تقدنا. انا وحسنا نبغوا الروز، بانت لي قليله ما نعرف. صح هذه نديرو روز ابيض لينا وفي ميزان الحسنات. كاتك الصحة. انا درت شوية هريسه، كثرتي هريسه، فلفله حمراء، سكنجبير، ها وحاره كيري حرور، وهنايا دارت la moutarde ايا وترقت فيها الدجاج. البطاطا صاي نقتها ودارتها ايا، والدجاج راهي غسلتها تاني هكا، درتها la moutarde وغادي ترقد زوج طروفه تاع دجاج. ها ولا ايا كي طيب نعاود نوري لكم كي جا. وهنايا الشيرات هذا هو الروز اللي درته لي سناء، جا بنين بزاف، شوية بطيخ شوية دجاج مع شوية بطاطا وديك la sauce. الله الله شهيتكم في الجنة. تحيا الروز ابيض بنين بنين والله جا بنين. هنكون الدجاج كي رقدته سناء، ما شاء الله، تقولي تاع برا. عندكم سناء فطورها شاه بطاطا مقرمشه. ايا بصح عندكم قلت لكم سناء فطورها شاه بطاطا مقرمشه، صنعت sauce algérienne بالمايونيز، كاس ليمونات هي خوها، وانايا درت la purée مع حسونه. حنا نبغوا la purée، ما نبغوش الناشف. تقرمش. ودي باين على هنا هات زوجي قارفو. نقولوا ما عرفت. صار بزاف. وليها. المهم هذا هو فطورها. علاه تعجبك ديال البطاطا؟ انا تضرني في فمي. قشطه. تحسبيها حلوة. والله غير تقرمش. ايوا وتحية البلاستيك، وتحية البلاستيك. شوفوا هذه هي اللي بلاصيناها جديدة في الكوزينة. كانت عندي هذيك اللي فيها يد من ويد من، كانت دير لي القطرة بزاف. شوفوا جهدكم قاع تحطوا فيها باش تتبلع وتقعد ديك القطرة تسيل. جبنا هذه هكا، باغي نمسحها هكا ونغسلها. السبله ماهيش كاينه بصح نغسلها. المهم هذه يا وشرينا هذه، اللهم بارك. هذه كانت خاصتني citerne، كانت خاصتني. شوفوا هنا دوك نقي كلشي. عاد البارح كانت اكثر من هاك، خدمها لي مع المغرب. هيا دوك نقي دروك. شوفوا بلاصة لي هذه هذه البومبا، واقيلا هذه البومبا وهذه مانيش عارفه شه، هما يعرفوا الصوالح. بلاصة لي تاني الخيطان، بلاصة لي هذه السباله، هذه البريزه. شا ولا دروك غادي نديرو هنايا كي التغطية، ندير كي نديرو كي ما على باليش كيفاش نفهمكم. المهم غادي ندير هادي، غادي نديرو هادي هكا باش نغطو عليها على النو على الماء وكاع، فهمتوا؟ هكا يدير هادي. وانا قلت لها علامة تعجبني، قلت لها غادي كي ديرها غادي نستفاد منها، ندير فيها الصندوق تاع البصل تاع الثوم، فهمتوا؟ هي l'essentiel هادي كاع. ودار لي ليها الحزامه، تقاب ليها، ودار لي هاد الكورده، وزاد دار هاديك باش ما تطيحش هكا. كشغل دروك راهي متينة هكا، صايرة متينة. ونزيد نقول لكم باللي شرالها بلا ما تبنوا لها، بلا ما تبنوا لها طاله ولا تطلعوها شوية ولا هادي دير 200 mille. الطابله تاعها spéciale لل citerne، هادي دير 200 mille. راكم تشوفوا فيها، انا السمش راهي هنايا مانيش نشوف. المهم هادي ودار لها السباله هنايا كيما راكم تشوفوا. دروك غادي نقيها كاع ومن بعد نعاود نوريها لكم. المهم ال citerne في بالي 1,600,000. هادي باع واحد النهار كنت معاه من سقساها 200 mille. هادي الطابله تاعها تاني متينة ما شاء الله. وهادي والله ما على بالي، هادي في بالي البومبا تاني 1,600,000، الله اعلم. المهم درنا حاجة شابه. وغدوه كيما اليوم راهي مقطوعة السباله، كون نخدمها لي كي كانت تسيل السباله كون راهي معمره نحل غير السباله نخدم بها. من جاي يخدمها لنا ال plombier كانت السباله مقطوعة، الله غالب. المهم قال عليها تتعمر هيا المهم حاجة جديدة دخلت ما شاء الله، كي راني فرحانة بها. شوفوا ما نفرح بتا حاجة، فرحت غير بال citerne، طرت بالفرحه بال citerne من جاتني. الغالب حنا نبغوا الماء، نبغوا التزرزيق ونبغوا وهذاك tuyau من يبغوا يغسلوا اللوطو ولا ها شوفوا كي ربطوه، كي ربطه. هيا شوفوا تما تاني كي دارلها، كنت تشوفوا ها citerne وجاية هاوده هاكا. دوك انا نقي كاع الحوش. وهادي دوك نستف هادو الصوالح وكاع، هذا القرمود وكاع جابه باش يديره لي ليها، يطلع لي 3 ايطاجات كيما هكا جاري، 3 ايطاجات يديره باش تطلع شوية وتدرك. هذه هي نقول لكم بلي citerne غير شروها، citerne حاجة مليحة. ودروك ما بقى لي غير نقول لكم حبوباتي الزينات، الى فيديو اخر ان شاء الله، ووصفه اخرى ان شاء الله، ولا روتين كيما العادة والعوايد، وسلام.